10 بالليل زوين حتى هو. الاخوان بقينا ناخذوا بالنهار وبالصباح، حنا ولينا دابا كناخذوا السلعة حتى بالليل. جيت الاخوان عند واحد السيدة كناخذ منها الهوكات، حتى هي كدير هادشي ديال السبرديلات. ها انتم هادو خديتهم، هادو كاملين 1 2 3 4 5 6 7، هذا كبوط حتى هو هوكا، 8 9 10 11. هادو خديتهم الاخوان، هادو هما ناقصين شي شوية ما خديتهمش، لكن هادو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، 11 الهوكا انا خديتها. هادو ما خديتهمش. 11 هادو خديتهم ولا ما خديتهمش؟ حتى هادو خديتهم، حتى هادو خديتهم. اذا 2 4 6 8 10 12 13، 13 الهوكا الاخوان. شو ها هما باش يبانوا في الفيديو مزيان مع ال on cloud. هي مزيان on cloud واحدة اخرى، هذا botte on cloud bébé صغيرة. المهم بياسات ملاحين هادو ما تفاهمتش انا وياها فيهم، les Jordan وكذا كبارين شي شوية، ما تفاهمناش في الثمن. هادو كذلك خديتهم الاخوان، خديت هاد Jordan هانتوما كتشوفوها مزيانه حتى من هنا. هاد ال Dunk خديتها حتى هي. Timberland كما قلت لكم هذا خلاص حتى هو كيطير، زيدوه بحال الورقة الرابحة ديال سميتو ديال اللي كياخذوهم، هما داروا له 60 هنا وراه ما دايرش 60. هذه جديدة، هاد Jordan هذه جديدة الاخوان، اش دايرها مثلا جديدة هذه. ال Dunk ناقصه شي شوية، المهم كان فيها ثمن مناسب خديتها حتى هي. هذه حتى هي مزيانه خديتها. هاد Jordan، هاد Nike Dunk حتى هي في هاد اللوين زوين، عندها هاد النايكا شتي كي دايرة ماشي جلد. الدانكات تيكونوا في الغالب جلد غالب، لكن هذه توب. المهم فيها تفاصيل زوينة، بياسه original الاخوان، كاملين original مزيانه حتى هي خديناها. خدينا هاد Dr. Martens شوف كي داير، ها هو التفاصيل ديالو. صافي هادشي اللي كاين، هادشي ان شاء الله اللي غادي ناخدو. هادو نشوف لك هذيك مزيانه. هادي شحال دايرة هادي؟ 20. عندك جوج بحال هادو نفس la taille، نفس la taille، نفس ال size، مختلف. نشوف هذيك بشحال، نشوف. جيبي لي هذه الله يخليكم. شوف ياك ما عنديش ال semelle ديالو. ما هو ما فيهش ال insole. نحيته يفك عليك. كاين ال insole الا كاين ناخذو. شوفي هذه يا اخوان زادتها لنا السيدة، انا غادي نشوف الا قالت لي عندها حتى وحده اخرى بشي نمره. المهم هادشي اللي كاين، هادو كلهم هوكات الاخوان. هاد السيدة هادي تتبيع حتى هي غير الهوكات on cloud، هي من زمان، هي شي 5 سنين وهي كتبيع في هادشي، دابا يلاه عامين فاش بادي في هادشي، ولقيتها كنت نتلاقى معاها في flea market، فهمتي غير هكايا. صافي من بعد وليت كنتعامل معاها، كنشري منها سلعه كتقدى هي هادي، كيخليهم لها واحد السيد، كتاخذ هنا وهنا وهنا من les stores، من les flea market. المهم كاين بزاف ديال البلايص الانسان اللي كيشري. حنا عاوتاني كنقنعو، كتاخذ من هنا كتبيع هنا. هادو غنديوهم غدا نبيعوهم لصاحبنا الا جا، ما جاش يلا نبيعوهم للناس، ما تباعوش الناس نبيعوهم في السوق. انا تندير السوق. واحد القضية الاخوان، او راه انا راه الليل هذا ما كنبانش مزيان اخوان. واحد القضية بالنسبة لل flea market، كتشوفوني ديما كنبارطاجي معكم السوق، باش نشوفوني ال light. دابا مزيان، دابا شوية باين مزيان. بالنسبة لل flea market الاخوان، راه كنمشي للسوق انا غير السبت والحد فقط، يومين في السيمانة، راه ماشي السيمانة كاملة وانا كنبقى نبارطاجي. كيبقى يبان لكم بانني راه ديما كنمشي للسوق، لا، ولا راه خدمتي هي السوق، لا، يومين فقط، السبت والحد هي اللي كنمشي لل flea market. اما الايام الاخرى راه عندي الخدمة ديالي كنخدمها، وكذلك هادشي عاوتاني كنخدمو اونلاين، فهمتوا الاخوان؟ راه ماشي تشوفوا ديما كنبارطاجي، يعني راه ديما السوق. غنشوف اختي هادو ما جبتيليش ال Air Force، هادو ما بيهمش. هادي ديال هادي. هادي شبت انا لا لا عطيتها من الاخرى، يلا. هادي راه كبيرة هادي. هي عندي زوج. نشوف ال Air Force. نضيف. شحال الثمن؟ يقول لي الثمن هانيه. هادي. خرجت عندنا ب 25، زوينة ب 25. غادي نحيد معاها الجلد في هاد السلعه. الاخوان، هذا راه فلوس، انا راه كيبان داكشي بالضحك. هذا هو الثمن ديالها، من شراتها مسكينه ب 20 دولار، 25، ماشي مشكل. هذا خاصك ديري معاه فيه شي تومره، ضربين شوية الطريق هذا. ضارب الطريق، الله يهديك. المهم ماشي مشكل. ونزدنا هاد الصامبات هادو، وزدنا هاد الصامبه هادي، وزدت هاد الصامبه ها هي، وهاد الهوكات ها هي، زدتها على دوك الهوكات اللي خديت اللي هادو هما ال included، وزدت هاد الهوكه واحدة اخرى، وزدت هاد الهوكه. اذا هاد اربعة البياسات هما اللي زدت. صافي، دابا نجمعوا البيعة والشريه ديالنا ونمشيو فحالنا ان شاء الله. وهذا ما كان اللي كاين، حنا بارطاجينا معكم. نشوفكم ان شاء الله في شي فيديو اخر.